دماتك خفاف حتى لو كنت زعلان. وصلنا. مقهى ومطعم المرفأ. اي نعم، هون النادي تبعنا الحمالين. ما شاء الله. انتظر لفوت احجز طاولة لشخصين. ليش هون؟ يا حبيبي على زبونات. شو هون كمان بدها حجز قبل بسلام؟ ولو كأنه كازينو والله. اهلين نوار، تفضل. مرحبا معلم. اهلين وسهلين. اهلين. انت شرفت. بدك طاولة؟ لا لا لا، لشخصين. إيه، مو تكرم. خذ الطاولة صغيرة على قدك، عود انت وياها برا على الرصيف. عندك قلت لك على الرصيف برا بتقعد انت وياها، فهمت؟ يلا على الرصيف. بعيد النار. على الرصيف عم اقول لك. عم اقول لك ناوي تاكل لك قتله ما. على الرصيف عم اقول لك. لك هي. واقف لورجيني. لك شو صارك على هون؟ دشرني. شو دشرك؟ شو صار معك؟ شو ما شو اسمه؟ ما لقينا محلات. ما في محلات؟ مو ضروري، امشي نروح على الاوتيل. عن اذنك. يا حياتي، وينك كوار؟ نعم. انا غيرت رايي، خلينا نفوت نقعد على الواقف. غوار، بدك ما تاخذنا يا غوار، وهي بوسي. ها تفضلوا سيدي. لا يمكن ابدا. مو ممكن، تفضلوا. ما ممكن. وينك؟ طول بالك، عم الرجال عم يعزمك. مو ممكن. تفضلوا سيدي، في عندنا رقصة حلوة كثير. يا سلام، عم لك في رقصة كمان. انا ما بفوت، انت بفوت. لا ما بيسيبنا نفوت سوا. مو ممكن.